التحضيرات لملكات جمال العالم أخذت سنة كاملة. كنا فريق كبير بيضم يعني ناس من مختلف المجالات عم نتحضر. كان في تعب وجهد وسفر وكل شيء وراء هي السنة. أكيد أحبطت لأنه ما قدرت أخذ نتيجة هذا التعب، حسيت حالي ما وصلت للي بدي، ما وصلت للي بدي إياه.